ضحوه. إنجازاته عاملة صيته وتعرفوه. حزب ضل على العباد والولاد اللي اختاروه. حزب عتق زاد وفتق سنة مالية جنب أبوه. حزب حاول وبلاوي حزب حاوي له بلاوي بس عايز تختاروه. حزب له نواب سلالم فوق ظهورهم ركبوه. هم نواب العوالم بالموافقة يسندوه. هم نواب المواقف لما يغرق ينقذوه. لكن الشعب المثالي مغرقوه جوه قطر من الصعيد يحرقوه. فاكر العبارة سالم والسلام فكروه. أما ممدوح المحصن هربوه. واللي كان لازم يحاكم حكموه. واللي كان فرش في أصله ومدروه. واللي كان شغل مدير بس عنده فلوس كتير وزروه. والوزير ابن الوزير ورثوه. واللي خالته مرات جنابه وعينوه. واللي له ظهر في وزارته وهننوه. واللي من غير ظهر مايل يضربوه. وفي طابور العيش بطوله وقفوه. والمواصلة في قطر حشرة حشروه. وإن دخل يوم يقضي شغلة أو لأوراق يمضي إمضى يقرفوه. والمرتب وسط ولعة جمدوه. والسلع راحت في داهية عتسفوه أو زيت في لهية ولعوه. والبطالة جيش بحاله والرشاوي واقفة حاله. والوزير مالك وماله يعمل لو تقصدوه. هو هيقطع كتافه ولا هيوزع فلوسه ولا هيعبس أخوه. انتوا تستاهلوا البطالة. أما جيل آخر رزالة اشتغل لم الزبالة والماجستير علقوه. والزراعة ما الزراعة أكلنا بيسرطنوه. الخيار الواحدة كيلو هرمنوه. خوخ مدود يلا حود واشتري المشمش أخوه. طعمه يغني عن شراه هو والتفاح معاه. من نور الله من بداه ابن والي ومن سابوه. والمشافي والمشافي مش مشافي لو دخلها مرة حافي يطردوه. أصله عيان بالكلاوي كبده مستحمل بلاوي بس غلبان طببوه. هات سرنجة وهات علاجك والأشعة باللي صابك والتحاليل المتينة من معامل ابن سينا عند دكتور نور كمال. بعد نصي على الشمال بعدها احجز تذاكر. عايز اعيد ولا انت فاكر؟ لاجل محجز لك سرير جوه عنبر فيه كتير. لو لقيت فيه متر فاضي يبقى حظك من حرير. وانت اوعوا تدفعوه حق دم بتسحبوه. كله بالمجان اهو. وانفطس هنكفنوه. ولا حال الكل لايص 9 مليون بنت عانس والشباب فين هتلاقوه؟ لو يفكر يبني أسرة يبقى مجنون الحقوه. ضاعت الأحلام وبكرة من ولادنا بيسرقوه. لو يفكر يلقى شقة فين أجرها هيلاقوه. والمحارة والنجارة والإشانة والإنارة والجهاز من غير ستارة يهبلوه. والمقدم والمؤخر ولا أقول لك سفروه. يقضي عمره في خدمة برة وما يخلص رجعوه. يلقى بيت بنت الحلال لاجل جيبه يجوزوه. لو وقع او كتفه مال بالدولار راح تسندوه. ولا تعليمنا الملخبط ولا تعليمنا الملخبط كم وزير بيقولها ظبط. مستوى التعليم بيهبط واللي مش عارف يشخبط على اللي قبله يشتموه. قال تجاري وقال صناعي قال دعم قبل الزراعي. والنفع اقطع ذراعي اي طالب خرجوه. كم طابور خريج وفاضي نصه يبصم نصه عادي. واللي فلته من السعادي بالروتين هيطهقوه. كم زويل ميت ما بينا والعقول الهربة منا. لو طلع رقص لكنا 1000 حفلة يكرموه. خالد ابن العلم عودة لو له في سجنه 1000 عودة. لو طلع حارس لمرمى كان يا حضر يحضروه. والصناعة ما الصناعة الحديد بيعززوه. ابن عز الباشا طايح ساري جاي وساري رايح. وفي أمانة الحزب جارح صقر يتلقى المدايح. واللي مش عاجبه النصايح يبقى ذنبه يسجنوه. والمجاري ومية طفحة والمجاري ومية طفحة والشوارع 1000 حفرة يرصفوا الشارع في يوليو وفي أغسطس يحفروه. والإدارات عشوائية تتحكم بعقول غبية. مؤتمر واتنين ومية والمشاكل هي هي. والوجوه الكالحة هي. والشعارات هي هي. والخطابات هي هي. زادت الأرقام شوية. والمجالس هي هي. والدسائس هي هي. والوعود الزيفة هي. والبرامج هي هي. والفشل كان مية مية. والسنين السودة جاية. ويا حزب الأغلبية لو تخيبوا وتختاروه. قالوا صحصح فوق شوية. انت ناس العصبجية فين حساب البلطجية؟ صوتنا ملهوش اي قيمة والدراسك بالقديمة كله متزور وخالص. بس تطعيم المجالس للي يدفع واللي والس. حبة منظر حبة شو. بس تطعيم المجالس باللي يدفع واللي والس. حبة منظر حبة شو. قلت يعني نسيب بلادنا
للي ياكل مال ولادنا، واللي يسرق الف مدنه لاجل يصنع من جلودنا طبله لابنه يرقصوه. فوقوا حبه حرام عليكم قبل ما تجوعوا بايديكم، طالبوا بالحق اللي ليكم اللي عايزين ينهبوه. لو اخوك شارك معاهم او مشي يطبل وراهم، قول له حد الله ما بينا، لما ترجع تبقى منا، مش راح تخاطب لساننا الا بعد ما هتسيبوه. حزب بالاوصاف ضيابة، خلى مصر الخير خرابة، تسنده وتدوس غلابة، راضية بالرغيف لو لقوه. عايزة وقفة تكون شريفة، عايزة وقفة تكون شريفة، ويا كل ايد نظيفة، تبني وتعمر عفيفة، مش مغمض يسحبوه. مصر تستاهل كتير، شعبها معجون بخير، لو يلاقي اللي بضمير يبني بكرة يأيدوه. والفساد ملعون ابوه، ماشي عامل رندفوه، ويا حزب التيتاتوه، كل ساعة حد بيطلع من سفاحهم خلفوه. مد ايدكم بشهادتكم، مد ايدكم بشهادتكم لاجل يرحل وفضحوه، مد ايدكم بشهادتكم لاجل يرحل وفضحوه.